شيل هذا مال الكاميرا. عبد القبر هذا محطن بالعلاقه. 7 5 1. جيلب. وحش الماي. باسم، تقدر تدبر لك. خويا وصديقه، دائما استفتح بك الفيديو، ليش؟ حتى ذاك حبيبي نزل الماي. شيل الماي الماي. هلا وجاح، شلون صحتك؟ ها. تعال تعال، ما جاب الغرام بس كيف منا منا، قال منا جعفر. مين؟ اللي هو بس كل شيء مو ممكن. طيحت نعمة الله على مود نايلونه. طيحت. نعمة الله على مود نايلونه. واحد ينسى ال switch مالي. اي والله بالله كان ظليت هناك كان تعقبت. شنو تحكي علي انت؟ هذا خله بجيبك. خالي، مو هسه سحلك، بعد شوية سحلك، هسه خليه خليه. ابو العمر، بس بعد شوي سويت تركيب. ما صورك، والله ما صورك، حلفت. طبعا مع كادر وين قناة حجي؟ شرقية هم نلتقي بالشباب. شباب، السلام عليكم. حسن حسن، بصوا ادب يم الامام تلعب طوبه. طرقاع طرقاع، شنو هاي؟ روبرتو كارلوس وروبرتو حسن. بس كون الشباب. شنو هالالفاظ السوقية؟ حاليا مسيطرين على الوضع. اي. عدل. رفقك تجي سفره وتلقاها كلها ماي، نوم ماكو مكان. على اساس وين تروح؟ هذا مكان، شوفوا كله ماي، نوم هسه. ندور على مكان ماكو. ندور على مكان هسه ما يسوى السمشات. حظ فقر احنا، والله انا فقر، انتم ايش بيكم؟ ما ادري، انت نوير بالحظ. هاي بس قلت نوير بالحظ. ايش قلت لك؟ انا فقر. طرقاع اخوان، بس هسه اكو مكان. بس على سدين، تعال بس بوعدي، شوف احنا لسنا بس ما شنو انا قررت اخذ سمشات من اهلي. خطية عون بالعلي هنا بنايته، يعني بسيطة ومتواضعة شوي، وطلع واحد يبوك بالحصاية ويروح يبيع بالبصرة، يبوك حصيرة من عون بالعلي خطية، لو طلع بايك شباك كله فايض، وكل مجموعة راح تبحث تستطلع تدور لها مكان حتى نشوف لنا مكان ناشف نتفق عليه ونقعد. هذا ما شوف. فوع ماي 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 ماي. الماء والطين والبيداء تعرفني. شايف شايف. والطوط والطيط. ويقول لك اتزوج. والله تخسر المرة. والله تخسي والله. ما يريد يتعب بالقص. ما راح تشتغل بشغل مو طبيعي والله العظيم. والله. بس ترجع لورا. الله اكبر، شوف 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 شوف، كان ما تساعدونا انتم من ورا. راح احط لهم شو اسمه. هاي كلها مفاوضات على السمكة. لا اخي، بعدها. شكرا. اكثر بيه النغف اللي هو هذا يطلع. شوفها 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 جعفر. اياع اياع. من هذا شو اسمه. بعد في بدمها، شوف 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 شوف. انا اقول لك احنا صار اسبوع من ذبحناها. كفو كفو. شوف النار شحالته. لا تشعل زايد، اوقف، خليني اجيب هاي بس. هي نار، وين الحالات بيها؟ شرفكم وانتم خبره، اكو واحد هيك يرتب بشرفكم. جيب لك المعيون. نار مو قويه. شلون؟ شنو بس اثنين. ايه شكال. تن. حط بالك اثنين والله. بشرفكم وانتم خبره، شو لا، الترتيب؟ ترتيب مو طبيعي. ذكر انك واسمك من يمر بالي. اي والله بالله اليوم نخنق. نقنق اليوم. ويبقى الحزن يبغى. شو تسوي يموت؟ لا جيب بس مرخص. انت تريد تاكل مو لا، لا، تريد والله. تسويها. بس اصبر لي هسه اسوي لك ماي. شوف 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 طرقاعه، شوف شوف شوف. من وين تعلمهم؟ من وين؟ شوف. طبعا من وين تحب الصمك الشوي؟ الصمك عرفك وانت خبره شلون تشعل النار. دبونا شوي. لا لا لا، هي شوي شوي. اخ. بالمسامة. اعطينا اعطينا هذا عمار، هاي هاي. واحدة وخليها جوا. انه تعال تعال وين نجيب شيء نثبت عليه هذا المشويات، تعال تعال. ما يمدينا تلقى شيء. ايه كذم بزون. هذا جعفر، وهذا انور، وهذا زين، وهذا ابو القوس. لا حسن هذا شنو؟ لا هذا ابو القوس وهذا جعفر. شنو هاي جعفر؟ صاير اسود هنا أنا علاقتي بالخس قوية. عدل. اعذروني. كله خس. هذا انا. بشرفك وانت خبره ايش طالع تخبل بشرفك. بشرفك وانت خبره بدون شوي بشرفك. راح يطيح تسرح ولك منها تسرح. يغسل بيه بالقوس. بعد مني وحال. بس ليش ما تخليني بعد معجونه؟ المعجونه حلوة. تحترق وتصير سودة. لا. عمي انت لا تعلم شيف حسن خش. عمي رجاء. ايه اقتراح جعفر بعد شوي يجوز ناخذها. شلون غير مالتنا. لا نوعي ورد خليني جوا البطل حتى شوي ارفع الجسم. طيبة قلبي أذتني تعبت جروحي وياك أنا بحقي غلطان لعبت بحالي لعبة كنت بالناس مهما مشيت بنية طيبة صاحبت الوفي وخان غدر الأحبة شلون تعلم دنيانا روح الناس صاحبتي الوفي وخان شلون تعلم وياك. شنو حرف البسوس فيكم؟ يا بسوس. عفوا. ايش فيك؟ ايش فيك؟ لا ما تطيح ما تطيح ما تطيح ما تطيح صدقني. لا شيل طيح. شو نخليهم؟ لا لا عوف. ليش حسن؟ لا مو لا تحترق. والله عادي وقاس الاي مال خلينا تعال له هيك. خلفات حرب هاي. شو تاكل بيدك؟ خسف. صدق شلون تاكل بيدك؟ صدق؟ والله لا اعرف. العوام شو قضية؟ تاكل بيدي ما اعرف. لا هي بركة، هي بركة. لا ياكل بركة. والله ما اعرف. كذا بركة. ياكل بيده بركة تدرون ولا لا؟ لا بس انا ما اعرف. اذا حط الماء نوب. شوف شلون. طول ما اللبن. المرة كويسة بالمرة. المرق كله بالماي، السمك ياكل يموت على الفاصوليا. ذاك اليوم وحده تقول لي بويا هاي سمكة تقول لك ها؟ ايه متنسيه فاصوليا اختي. هسه شنو طلبت؟ ها؟ شاي. يا ابو الروق ناسي الشكر ناسي الشكر يا ابو الرب ناسي الشكر يا ابو الرب ناسي الشكر يا ابو الرب. اي ما له شكر. اسمع هاي حسن، كميس اسمع هاي قد كذي سولف إياها أبو الدخيلة. جعفر. بطنه تثني. يقول مرة من المرات بالله أبو جعفر طالع أكل. للصيد ولابس من هاي تشز هاي اللي هنا. شنو؟ طلع لي كرش عنون. غط غط. يا يما انا احبها. يا يما انا احبها. شنو الكلام هذا يا يما؟ انا احبه. شنو الكلام هذا يما انا احبه. شوك شوك. هو خاسرني ها. كان يحبني بس طينيش. الشوك طين اضلعي. منكوبين هذول. سباق ال 100 متر سابقنا 100 متر. هذول منكوبين. انا احبه، انا احبه، انا احبه، انا احبه. هو الخسرني. هاي. دام شنو يبقى لك. خلاص لا ما اريد انا. لا ليش؟ ما عندي. طيح الله حظك كان شد. والله تجي وياكم. والله كذاب بالقوس. بالقوس بالقوس. لا صور كرشي. بالقوس احلى من ذاك المكان اللي لعبنا فيه. ذاك بارد بالماء هذاك. شلون السفرة؟ بالله تعبني. اي والله تعبنا حيل صدق. ودقيناها دق، اي انتفخنا. انتفخنا، احنا لعبنا بس انتم ما لعبتوا. يلا اجيب لك سله وش اجيب لك سله. ذاك الربع. ولك راح اظل اتريح هاي النوم. بطني بالله بطني. ما كلينا انا وحسن ولا كلينا. والله انتم اكثر ناس كلينا. حتى ما لعبنا نمني. اجر عامل بطن. يحبني بس اسوي Quedarme contigo hasta el amanecer. Óyeme, mamacita, tu cuerpo y carita, piel morena, lo que uno necesita. Mirando una chica tan bonita y pregunto por qué anda tan solita. Ven, dale ahí, ahí, moviéndote eso pa' mí. No importa idioma ni el país, ya vámonos de aquí, que tengo algo bueno para ti. Una noche de aventura hay que vivir. Óyeme ahí, ahí, mami, vamos a darle. Rumbeando y bebiendo a la vez. Tú tranquila que yo te daré una noche llena de placer. ¿Cómo tú te llamas?